أعشق الهدوء وأكره الصخب، أنزوي في ركن أسمع همس الروح وشكاوي الوجدان المثقلة بالجروح. أنفض الغبار عن همتي لكي أقوى على الوقوف من جديد، كمن يزحف أملا في إنقاذ ما يمكن إنقاذه. صوت بداخلي يتوسلني بالبوح، اتركوني أعيش، فأنا أعشق السلم وأنبض تلك المشاعر المدسوسة بسم قاتل. دعوا أوتاري تنشد لحن الموت، كرهت سماجتكم حقدكم وغلكم، سئمت وعودكم وتعاليكم وغروركم. اتركوني أنعم ببعض من فطرتي التي أصابها الغثيان من وجودكم. حقيقة موجعة أن أقول رب اصرف عني كيدهم. أطيل في نافذتي، أرمق سبيلا من أشعة الشمس والتي لم تغير في الناس شيئا سوى التحول من سوء لأسوأ. بكل فخر أقول سئمت تقلبكم، مزاجيتكم، تظاهركم بالمحبة. رغم ركوبكم على صهوة جواد أسود وامتشاقكم للحسام كرهتكم. دعوني أرحل بسلام، فقد حولتم تلك الرائحة الزكية التي يتناطر صداها إلى رائحة يشمئز منها العابرون. تطفلكم، دمامتكم، سوداويتكم أظلمت على كياني كل الأركان. ألم يحن الوقت أن تتحول حربائيتكم فتأخذ لها لونا واحدا؟ انظر لمرآتك التي بجانبك واخلع عنك ذاك القناع الذي لا ينسب تقهقرك المستمر. ظلامك الدامس أطفأ في جسدي رياحين الأمل، اختناق منكم كأنكم مع إكسير الحياة تماهيتم. فلترحل وليرحل معكم طيفكم، ظله شبح يبعث على الجزاء. نجحتم في استفزازي ولكم فرحة واحدة، هي حلم تحقق، لكن لا تفرحوا بسقوطي لأن وقوفي أطول من عمركم. سلام.